مكتبنا وفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، دخول بضاعة جديدة خاصة بالميلامين، ربي يبارك ما شاء الله. اطباق متعددة الاشكال والالوان. كبداية نبداو بهذا الطقم الرائع الجميل، اللون الوردي، وهذه كامل فيهم les couleurs كما الاصفر كما الاخضر كما ال gris الابيض، فيهم هذا الطقم كما راكي تشوفي خالتي العزيزة. فيه الشكل المثلث هذا كبير وصغير، فيه كما راكي تشوفي هذا deuxième plat، هذا ثاني كيف كيف deuxième plat حجم كبير، ال plat الصغير والكبير، الشكل المستطيل، هذا تاع الشخشوخه متوفر، فيه حتى الكاس، فيه البوله صغيرة وفيه البوله الكبيرة. يعني حابة ديري service يعني في ال mélamine à table تقدري ديري خالتي العزيزة. الاسعار تبدا من 15000، 20000، 25000 على حساب الطبق. فيه حتى l'ovale تاع السلاطه، يعني هذا تقدري ديري service à table في ال mélamine، لك حرية الاختيار. هذا اللون الوردي، عندك الالوان اللي فيه الاصفر، فيه الاخضر، فيه ال gris، فيه كيما هكذا جاي في الباج، وفيه اللون الابيض هاوليك. يعني ربي يبارك ما شاء الله. هذا service complet راه متوفر في محلاتنا، واللي يحب يدي بالحبه يدي وش يحب. هامليك شوفي خالتي عزيز، عندنا هذا تاع البيتزا، عندنا فيه الازرق، فيه ال orange، يعني فيه des couleurs بزاف، فيه الاسود. حنا عطيناكم الاقلية les couleurs والاكثريه. كي تجي خالتي مدام راكي تشوفي جميع الاطباق. عندنا هذو تاع الاطفال كما راكي تشوفي خالتي العزيزة، هذه ديال 28000 هكذا. عندك plat كيما هكذا تاع فطور الصباح، يعني ربي يبارك ما شاء الله. عندك ثاني الاطباق هذه منا، اطباق ربي يبارك متعددة الاشكال في الميلامين متوفرة في محلاتنا. بالاضافة الى عندك ثاني هذه تاع كسره، هذيك ديروا لها كسره ناعمة كما بغيتي ديري فيها ديري فيها خالتي العزيزة، يعني متوفرة ايضا في محلاتنا في هذه couleur. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، كما كنتم شفتوا فيديو تاع اليوم خاص بالميلامين، نقول لكم شكرا حسن المتابعة، انتظرونا بجديد اخر، مع السلامة.